هاد الجزيرة عايش واحد الرجل سميتو جون، اللي كان في العسكر، في المخابرات الامريكيه، وكان sniper وكان قتال. ولكن في واحد اليوم من الايام فكر باش يعيش في هاد الجزيره، هاد الجزيرة اللي بغى يعيش فيها بوحدو، يكمل ما تبقى في الحياة ديالو. من بعد واحد الزورق تيجي توصل تما، واحد الدريه تتهبط، من تتهبط الجزيرة هزا شي حاجة في يديها. جون تيراقبها من البعد ولكن ما بغاش يهبط عندها. تيشوفها هازه شي حاجة في يديها، تيرجع يدخل للدار ديالو وتيبدا يشرب في الماء ويريح مع راساتو والكلب ديالو، ما تيهضر مع حتى شي واحد، عايش عزله بوحدو في هاد الجزيرة وتيبدا يلعب شطرنج بوحدو. ولكن الاطوار ديالو غريبه. شكون هو هذا الراجل؟ شنو كان تيدير؟ واحد النهار كان البحر هايج، الدريه تتوصل، تيسمع شي حاجة تقرقيبه كاينه في الجزيره. كيف تجي عنده تطق عليه، تقول لي: عمي عمي، هاك هاد ال cadeau. ما دارش فيها الثقه، ما فهم والو، تيسد على الباب. باها تيعيط ليها: اجي اليزا، اليزا، اجي رجعي، راه البحر هايج. تتخلي ال cadeau تترجع. كيف هي راجعه دخلت ال bateau، قلبها، من قلبها ال bateau باها تا هو تقلب تما، طاحت في الماء وهي تغيب. هو تيطل، تيشوف انه البحر هيج وتيشوف ان ال bateau غرق، بلا ما يفكر وهربان تيجري وياخذ الزورق ديالو ويتلاح في البحر. كيف تلاح في البحر ويمشي ويعوم، من هبط لتحت بدا يقلب، مشى الحاجة الوحيدة مشى للدريه، تلقاها مغيبه ولا ميته، ما فهم والو. حاول ما امكن باش يعتقها. من بعد تتفيق الدريه لحسن الحظ في الدار، هي دايخه ما فاهمه والو، مغيبه. قال لها: ريحه بنتي، راه رجلك كاع تجرحت. تيشوف واش كاين شي واحد تابعها من اللور، ما فهم والو، ما ديرش فيها الثقه. قالت لي: فين هو با؟ هو قال لها: باك مات. تأسفت لي بزاف وتو تأسف، ولكن ما عندو ما يدير. كيف الصباح كيف العادة هز الكلب ديالو وخرج هو وياه تيدورو. من تيدورو هي استغلت هذيك الفرصة وبدات تتقلب في المجورة ديالو، خايفة منه. تتلقى واحد الجنوية وتتخبيها باش تدافع على راسها. هو اطوار ديالو غريبة وما فهماش، ولكن تا هو خايف منها. من بعد في الليل وهي ناعسة تيجي يقلب واش طالع على السخانة. فاق، ضربتو الفيقه. كيف حط لها يدو هزت الجنويه بغات تقتلو. قال لها: بنتي ما تخافي والو، انا ما غادي ندير لك والو، خلي هذيك الجنويه باش تدافع على راسك. هنا بدات ترتاح ليه وتتشوف فيه. قال لها: رجلك راه بدات تتخماج. مع ذلك قال لها: شوف نشوف باش ندير لك شي حاجة ليها ولا نمشي للمدينة نجيب لك الدواء. تيطيب لها الفطور مع الصباح، تلقى خارجه والكلب ديالو، عجبو الحال. عيط لها وبدا يتعامل مع شطرنج، هما تيلعبوا شطرنج وتيهضر معاها. تتقول لي: شكون كنت وفين كنتي؟ ما بغاش يجاوبها. قال لها: انا غادي نمشي دابا باش نجيب الدواء باش نداوي لك رجلك، sinon غادا تخماج. من بعد خد الزورق ديالو مشى اقرب مدينه، وهي استغلت الفرصة ما كاينش هو في الدار وبدات تتقلب على اي حاجة تتعلق به باش تعرفوا شكون هو. وصل تما رصداتو الكاميرا ديال المخابرات، المخابرات الامريكية العسكرية متبعة في كل مكان. مشى خدا الفاصمه وخدا l'alcool باش يداوي ليها رجليها، وهنا تيشدوه وتعرفوا بانه باقي على قيد الحياه. ومن بعد تيدخل الجزيره، تيجي تيداوي لها رجليها، وفي الصباح تتفيق ناشطة واحد النهار وتيتعشاو مع بعضياتهم وتيرتاحوا لبعضياتهم. وتيراقب الكاميرا في الليل، تيشوف واحد الزورق جاي تيوصلوا. هادوك اللي يوصلوا كلهم مافيوزيين بغا يقتلوا الدريه. الدريه باك الرئيس ديال العصابه. كيف تيجي تيبدا يقتل فيهم واحد ولا الاخر. الدار محصنة بالكاميرات ودير لهم des pièges. تيجي تيشعل لهم projecteur يعملهم عينيهم وتيبداو يطلعوا بالواحد بالواحد عنده، هو باغي يعزلهم، وتبدا يصفيها الواحد بالواحد. الاول قتلو، الثاني شير به، وهي تخيف وتتغوت، هز الجنوة تدافع على راسها. وصل الكلب ديالو بانه اي واحد وصلها تلاح عليه. كيف تيدخل هذاك تيبغي يتلاح لها تيقتلو، الكلب مات مسكين. هز الدريه وهو هربان. جون تيشوفو من البعد، تيدخل تيقتل هذاك خاينو، تيتيري فيه. من تيتيري فيه تيمشي عند الدريه، تيقول لها: يلاه بلاصتنا ماشي هنا، المكان ماشي ديالنا هنا. ومن بعد تيشوف الكلب ديالو بانه مات، تيتاسف ليه بزاف وتيبقى فيه. تيهز التليفون تيعيط لصاحبو، تيقول انا جاي عندك دابا. صاحبو كان معاه في العسكر يتراقب الكاميرات. من هز ال zodiac ديالو في الليل هو يمشي، تيوصل لواحد ال village. هذاك ال village بغى يمشي ياخذ التليفون، عيط لصاحبو. مراقبة ديما تابعه، مخابرات تابعه، وجبدوا l'historique ديالو وعرفوا بانه كان في العسكر وتهرب واحد المهمه، وهذيك المهمة هنا تنشوفوا الرئيس ديال العصابة مكلف واحد باش يقتلو يقتلها. تيجي هنا تيوصل لواحد الدار، تيعطيها مكحله، تيقول لها ما تستعملها الا في حال الضروره. تيدخل تيلقى واحد الوليد، هذاك الوليد تيخاف منه، ومن بعد تيجي باه اللور تيشد منه، تيهز المكحله باش يشيري فيه. هنا. هنا الرئيس ديال العصابة تعرفهم كاينين في هذاك ال village، هم مريحين. الدري هز التليفون عيط للبوليس. من جاو البوليس هما يحاصروا المكان، من حاصروا من كل بلاصه. ال sniper جا هذاك وبغى يتيري فيهم، كي تيرا فيهم ما قتلهمش، ولكن الدار محاصرة ومراقبة من طرف مخابرات. من بعد تي جون تيدخل واحد البوليس تيضربو، كي تيضربو تينعسو ولكن ما تيقتلوش. الغرض ديالو هو الطوموبيل، تياخذ الطوموبيله وتيهرب. من تيهرب تيتبعو المافيوزين مكلفوا الرئيس العصابة باش يقتلو. تيجروا للغابه، تيدخلوا لداخل وهما هربانين بالطوموبيل ديال البوليس، هو تابعو باغي يصفيها ليه لا هو الدريه، ولكن تيقلبوا جون تيظن بانه مات، ولكن راه ما ماتش، هو لحسن الحظ بقى حي. تيجي تيلقى وحده تيتيري فيها وتياخذ الطوموبيل ديالها. هنا ترجع مخابرات الامريكية متابعه جون وعرفتو فين كاين. الرئيس ديال العصابة توا على دراية من ذلك. جون غادي هو وياها وتعاود ليها وهي تتعاودي شكون نتايا، فين كنتي خدام. قال لها ما يهمكش، انت هي اللي خاصك تعرفي بانك خاصك تبقاي محميه، خاصني نبقى معاك. عرفهم وصلوا لواحد ال village. تيجي تيعيط في التليفون المافيوزي تيقول ليه راه مشاو لهيه، هاكا ال GPS قتلهم. توصل للكنيسه، الكنيسة عايش فيها صاحبه. تيجي عندو تيقول ليه شوف يلاه وريني شنو كاين، بغيت نعرف الدريه شكون هو باها وشكون اللي تابعنا، المافيا تابعنا اللور. تيجي تهضر مع شوف اخويا هادي فيها المشاكل، باك الرئيس ديال المافيا وعنده مهمة كبيره، وغتجي المافيا هنايا ويجي المخابرات غادي يقتلوه، بغاو الدريه يقتلوها وتقتلني معاك، بعد مني سمعت كل شيء. هو عيط ليها جون، هو يقول لها شوفي ما تخافي بنتي والو، سير بركي تما. ريحات شوية ودخل المافيوزي حتى للدار عندهم، هو تيضرب وياه، شد الفردي حيدو ليه من يديه، شد الفرشيطه خشاها فيه، ومع ذلك هو يضربو، ولكن في الاخر ويتلح لجون بغا يقجو، عاد قتلو الدريه. هما هربانين خدو الطوموبيل، هما هربانين هو وصاحبو، كي هربانين وتيتيري فيهم، ما قتلهمش ولكن هربوا. الرئيس ديال المافيا تيعاود اتصل بيا مدرج جرتي، قال لي ما درت والو، هربان هو تابعو. من بعد هي غاده تيقول لها شوف يا بنتي ما تخافي والو، انا معاك، غادي تنحل لك المشكل، غادي نمشيو للمدينة الكبيرة فين كاينه ديك المافيا. وصلوا لهذيك المدينة والمراقبة الامريكية ديما تابعهم والرئيس ديال المافيا كذلك. تيوصلوا لواحد الملهى ليلي، تيضرب هذاك ال garde corps، ومن تيضربو تيدخل لداخل فين كاينه المافيا الكبيره. من بعد تيشوفوه تيعرفوه، تيجي تيبرقد تيقول لي خونا في الله جا عندنا هنا برجليه، قال لي صفيها لي لا هو الدريه ما يبقاوش هنايا. ومن بعد دخل حافظ الدنيا مزيانه وحافظهم كلهم واحد ورا الاخر، او بدا تيصفيها لهم وفكر يبدا من رئيس العصابة من الفوق. تيدخل تيهضر هو الدريه، ورئيس العصابة هضر مع صاحبه قال لي سير، ويدي مع مجموعة ديال الناس اللي غادي كلهم مسلحين، وغيدخلوا تما على اساس les gardes corps، ولكن كلهم مسلحين باش يقتلوه هو الدريه ويجيبوا ليه الدريه حيه. هو الغرض ديالو الدريه حيه. شوية جون تيبدا يصفى عليهم، تيضرب واحد الاخر، تيبدا يتيري فيهم وهما تيتيريو فيه، وغادي هربانين نوضة الروينة. هزوا لي الدرية وهي غادي هربان بها، وتيتصل بصاحبه تيقول لي قول لي فين كاينه. هو تيقول لي شوف راه غادي نمشيو خشوها في الطوموبيل، تخرج من ال parking وغتصفيها لواحد المافيوزين تما وتلقاها. كي هذاك الشيء اللي دار، خرج ويضربهم قتلهم كلهم. من بعد حل قال الدريه يلاه بنتي، شدها هو يركبها في السكوتر وهما يهربوا. هما هربانين، عيات من هذه المطارده، عيات فهمت والو، مسكينه ضحيه. جا وصل لواحد الميناء، قال لها تمشي وغادي نخلط عليك، قالت لي لا ولفتك انت وبا. وشوية بديتي تيري في هذيك خاينه تابعها، خدا الدريه داوها، بقى هو وياه خاص يصفيها ليه. شد فردي وبدا هو يتضاربوا، اعطينا نعطيك، هما مضاربين، قلبو شدو قلبو، هز الحديدة بغى يصفيها لجون، كيف بغى يضربو شدو هيقجو، صافي ظن بانه قتلو. شوية جون غفليز واحد السلسلة ويصفيها ليه، كيصفيها ليه. الرئيس عصابة عرف انه صافي مات، المهمة ما قامش بها. هو تيشوف الجرد يبان ليه les gardes corps ديالو كلهم طايحين. ما جا عندو جون تا للدار، قال ليه انت هو الرئيس الحربة، انت هو اللي قاتل كل الناس، قاتلهم هنا صفى لامك. ويتيري فيه، قال لي تهنات منك الدنيا والمشاكل ديالك، وهنا المدينة تتهنى من اشرار ديال هاد المافيا، والمخابرات الامريكية تتشوف انه المدينة ولات السلام والمافيا صفاها لها، والدريه تتعيش حياة ديالها العاديه. وهزت واحد سترانج، عرفت تيبغي يلعبو سترانج، ومن بعد تيشوفها من بعد وتيبتسم تيضحك. وهنا تيسالي الفيلم ديالنا. متنساوش الاشتراك في القناة باش توصلوا ما هو جديد.